الحمد لله سي 3 بوان. نشكر اللاعبين اللي كانوا حارين ونشكر الستاف كاع، وان شاء الله يكون لي ماتش يكونوا كاع هكا، والحمد لله سي 3 بوان. بون لونطرينور ما كانش كيما كنا رابحين 1-0 والاخر، زيد لونطرينور حمسنا وقالنا مازال الماتش مازال الاخر. الحمد لله ليكيب تاع شباب القبائل كانت مليحه، كانت بيان بلاصي والاخر، وحنا الحمد لله كنا حارين بيان بلاصي، ادينا مباراه في القمه والحمد لله سير تروزيام. والله حنا الفوز هذا كنا محتاجينه بزاف خاصه وين تكسينا من كاس مع مولوديه البيض وزاد في الشامبيون مع مولوديه وهران. نظن كان خاصنا هاد لا فيكتوار باش نقدروا نكملوا راسو تاع الشامبيون بكثر اريحيه ان شاء الله. التعليمات هي قالنا ما بين ميطو الفو غاردي بوكو بليس لو بالون، وهذاك ما كان عليه الحال. نظن بلي قدرنا نسجلوا الهدف الثاني وعرفنا نسيروا المقابله حتى للنهايه. والله يبداو بقوه، حنا جريناهم، عرفنا كيفاش نمتصوا الحراره تاعهم، وكما كان الحال الحمد لله على هاد لا فيكتوار. واش نقول لك يا خويا، الحمد لله هاد لا فيكتوار ما جاتناش بالساهل بعد دو ديفات اللي درناهم كونتر البيض وكونتر مولودية وهران. الحمد لله يا خويا كانت تضامن كبير، لاعبين في التيران كنا سوليدار يا خويا. ان شاء الله نزيدو نكملوا هكذا اخويا التعليمات تاع المدرب اللي قالنا نكملوا مدوا افون نلعبوا اللعب ديالنا. الحمد لله اخويا لعبنا اللعب ديالنا وزنا ماركينا الدوزيام بيت اللي خلانا نكونوا الاس في الماتش. خويا ان شاء الله نزيدوا نكملوا هكذا مدوا بليس ان شاء الله. Oui, c'est très important pour nous la victoire d'aujourd'hui. Première parce que nous vient de fête, je pense que injuste. Le match de NCO, le match de la Coupe, je pense que l'équipe ne sait pas juste qu'il ferait le fait. Et pour nous, le match d'aujourd'hui, c'est un match très important pour récupérer la ligne de la victoire, pour récupérer la confiance avec une équipe jeune et pour donner un coupe sur la table de dire nous sommes ici. Non? Je vais donner aujourd'hui félicitations à les joueurs, surtout qui ont fait un travail spectaculaire, surtout à la première mi-temps. Je pense que la première mi-temps c'est fantastique, avec garder bien les ballons, avec une bonne dynamique de jeu, avec arriver. C'est vrai que c'est un match beaucoup tactique, où les deux équipes sont très bien positionnées à le terrain. Et il arrive à jouer des pénaltys, de Yousli qui fait un bon 1 pour 1, parce que le pénalty c'est clair. Qui fait le 1-0 qui a donné la confiance et la deuxième mi-temps, je pense qu'avec les résultats, nous jouons avec un peu de précipitation, mais l'expulsion de Charour, il a fait que donner un peu d'émotion, mais je pense que toute la deuxième mi-temps ne c'est le même que la première, mais oui, c'est le jeu contrôler absolument, sans se passer quelques risques. Jamais, je suis un coach que je travaille semaine à semaine. Mon tête maintenant, c'est avec Blida, avec les matchs de Blida. Les joueurs, jamais ils peuvent voir que le coach pense qu'avec les points 25, nous sommes à côté de le premier objectif. Et notre objectif, c'est, comme je dis beaucoup de fois, améliorer le niveau des joueurs jeunes de l'académie. Et après, la classification, c'est le meilleur possible. Et pour la consécution de ça, c'est nécessaire travail chaque semaine pour gagner les prochains matchs. Et les prochains matchs, nous, c'est Blida. الحاجه اللي راح نقولها يعني ما نقدر نصبر روحي، ما نقدر نصبر الناس يعني اللي تحب الفريق، وين رانا في وضعيه صعبه، وين اليوم عقدنا الامور على رواحنا. جينا يعني بنيه الفوز في المباراه هذه باش نطلعوا شويه في الكلاسمون، مي مالوريزمون الريزولطا فينال ما كانش كيما حبينا. ما عندناش حل دركا، لازم نبريباريو المباراه الكاس هذه اللي راهي تسنى فينا. ان شاء الله نتاهلوا وبها ان شاء الله اللي نعاودوا نطلعوا المورال ان شاء الله المباريات الجايه تاع البطوله ان شاء الله. يعني كي تشوفهم اليوم في بولوغين يعني عمروا استاد وخيبناهم كيما اليوم، واش راح نقولوا لهم؟ يسمحوا لنا وان شاء الله نعوضوا لهم، وما يستاهلوش يعني الخساره تاع اليوم. كانوا يستاهلوا على الاقل يعني نتيجه تعادل اللي تخليهم يروحوا فرحانين. وين حققنا هزيمه ونطلبوا منهم السماح مره اخرى. والله واش راح نقول لك، يعني كي ما تمشيش يعني الخل راح يكون في الفريق كامل، ماشي
في اكس ولا يكراك. حنا خسرنا كامل، نتحملوا المسؤوليه هذه كامل لي جوار. وما علينا غير دوك نديروا اليد في اليد ونحاولوا ان شاء الله نخرجوا الفريق من الوضعيه هذه في اقرب وقت ان شاء الله. نقول كلمه واحده وخلونا نروح. المباراه نظن بديناها مليح، ما كنتش ننتظر نلعبوا ضد الفرادو. لعبتهم يعني خلينا لا بوسيسيون دي بالون لينا اكثر منهم. مالوروزمون صاروا دي فوت انديفيديوال. الاولى جابتنا هدف، وفي بدايه الشوط الاول يوم معولين نرجعوا زادت ينوطر فوت انديفيديوال جابت لنا هدف. وبيدير غلطات فرديه تقدر تتلقى اهداف مثل ما تلقيناها اليوم وخسرنا المباراه. وانا متاسف. فوالا بون باش نقولوا دوكا المباراه هذه لا رونكونت هذه ما كونسونطرينا عليها بزاف وكنا حابين يعني يكون ان ديكليك. وكما شفتوا كاع صرا العكس، وين دومينينا لا بريمير ميطون، وين كانوا عندنا دي زوكازيون خير من البارادو. بصح وين جات ايرور ديفونسيف وين درنا بينالتي. ومن بعد فوالا الماتش دار علينا، وين ثانيك دوزيام ميطون ما كانش كاع اون رياكسيون من لي جوار ولا من الله غالب. واش نقول لك يعني دوكا لازم رانا اشو ندخلوا لتيزيوزو ومن بعد نشوفوا دي سوليسيون باش نصوفيو الكلوب ان شاء الله. جيستومون قلت لك اون فا ديسكوتي، مام نزيدو نشوفوا مع لي جوار، نزيدو نشوفوا مع الستاف باش نلقاو لي سوليسيون باش نصوفيو الكلوب. انا باش نقول لك دوكا نقولها بالقبيليه دي ديت فان وركاز يعني الى نبدذ افيك الكلوب النا باش اكيد نصوفي سي لا سيتوياسيون ان شاء الله. دي مومون كو يعني في الكلاسمون رانا براسك يا 5 ou 6 كلوب اللي رانا في لا ميم سيتوياسيون. لازم بون يا بوكو دو بوان ا جوي اي il faut les gagner maintenant les points les خصو باش pour maintenir le club en première division. في الفريق يخلوه يخدم. السياسه ماهوش مشكل تاع كره القدم. لا ودي شكون اللي دا الوضعيه هذه تاع فريق شبيبات القبائل. انا نطلب الانصار يوقفوا موراهم، ما يجوش موراهم. افور ما تسب جوار تسب الاداره. عندك حاجه مع مفتاح ولا مع السياسه روح يا با بروبليم، ما تسبش اللاعبين. سبني انا جاكسب، ما تسبش اللاعبين. لاعبين كيف الماتش مازال ما بداش انت تسبوه. عندك حاجه مع اللاعب هذا كي يقدر الماتش قاعد ما في مباراه. مي فريق شباب القبائل لازم توقف موراه في الشده. انا لا جيات كتولي لا تاعها ما سحقتش تجي تسفقلي ولا تسبني معليش. جاكسبتو لي كريتيكي اونكا بروبليم. حنا انصار هذه يطلبوا يقول لك جيبوا لنا راجل اللي يوقف الفريق اللي يصرف، او جيب لهم راجل او يصرف، ولا ماشي بلي هذا ما على بالناش شكون راح نجيبو. السيد يصرف او ديكلاريو الشيفر او في 7 ملاير. قول اعطي لي واحد مسير اللي جا ابو ما يجي من هالمسيرين هذو. انا ما جاوش يوقفوا مور الفريق حتى شافوا راجل جاي يخلص ويخلطوا له في برا. هذا الراجل هو يصرف مد الفريق شابات القبائل. واللي ما حبش يشرف بالله هذه كاين لا صوبلي 7 فيفري. واش هي تهضر دراهم. اللي جاب دراهم جهازكا مرحبا به. انا نقول لكم ديريكت بلي الشخص هذا جاب الفريق شابات القبائل. نقولوا بلي لوفيرتي دو كابيتال ناس غلطه، ناس يديهم فيها والله ما على بالهم واش معناتها لوفيرتي دو كابيتال. جهازكا ما تسواش 80 مليار يا الانصار. جهازكا ديباسي 80 مليار. واش 80 مليون شكون جاسكا عندها سومه؟ ما عندهاش سومه. فريق شباب القبائل فريق عريق. جاسكا ما تنباعش. هذو لا يسبوا خليهم يسبوها حقهم. مي تسب مفتاح انا جاكسر معليش. مي ما تسبش اللاعبين. لا اوقف مور اللاعبين. خلي تسب الاداره جاكسر. مي اخو ما تسبش اللاعبين. لا اللاعبين انا ما نقبلها. سب مفتاح السياسه ملان. حنا رانا عباد نخدموا ما كاش اللي ما يغلطش. لا نقبلوا هذه الوضعيه. من الاصل يوقفوا مور الفريق هذا. قال لك حنا شي ماشي مليح راح ماهوش حنا شي ماهوش مشكل. لا جيستيون صدمي
لو سول بريزيدون يلايسي يرجع شباب القبائل لا تاع ما طاكش لا ديميسيوني. لا ديريكسيون اللي فاتت بروماو عهدوا بليك رايحين يجيبوا اموال ما جابوش اموال، وجاء الشخص ملال هو اللي جاب دراهم يخدم او يجيب دراهم. هو روح سقسي اللاعب اللي تعب اللي هاو اللي تجبد اللاعب قول له هذا الانسان هذا ولا مد الفريق هذا. لو كان ما وجه الفريق هذا بمعنى ما نقولوش نقولوا واقعي، الشخص جاب دراهم او يخدم. هذا الاعضاء مجلس الاداره كتجي تخبط في الوضعيه الماليه ما تقدمولش، ما جابوا دراهم لا ريديتو. شافوا الشخص هذا جاب دراهم او يخلص الفريق شباب القبائل، خلوا الانسان هذا يخدم. انا مش ديفون لا ملال لا صادمي لا محشرف لا انا ديفون دي فريق شباب القبائل. نهار نضنا كونتر لا جيستيون السياسه هذه ماما السياسه هذه يديروها فوق راسهم. ما كاش اللي دارت انيفالمون كيما السياسه هذا اون اكسبت لي كريتيك يعطيهم الصحه. ليسونسيال يوقفوا كار الدراري اللاعبين باسكو اللاعب يدخل مازال ما بداش الماتش يسب. انا ما نكذبش عليه هذا جو انا ما طيقش كل واحد بعض اشخاص ما. مسيو مفتاح كاين اون كيسيون كي سو باز. الناس كتقول فتحوا الكابيتال شوبيكمون ناضوا لقاو 80 مليار داكسيون. وقتاش تفتح وقتاش جاو لي 80 مليار؟ 80 مليار جات ديجا اللوغو باش باتريمون لا ديجا فريق شباب القبائل ديباسيت 80 مليار. في العهد اللي داروا لي ستاتيو اون 2012 كانت شباب القبائل 80 مليار. دوك فريق شباب القبائل الباتريمون تاعها طلع. حنا ماناش نشكل حتى واحد يقولوا يجيبوا لنا الشخص اللي يرجع لفريق شباب غير الوضعيه تاعها. هاو جاب شي مله ماهوش ميبال داخل الاداره او يصرف. وهذا الشخص هذا شكون راح يضمنه غدوه؟ او جاو يصرف. حنا نحوسوا نقولوا يجيبوا شخص اللي يمول او جاو الشخص او يمد او يصرف. واقيلا ما فهمتش لا كيسيون تاعي. لا كيسيون كي سبوز سو كو لي 80 مليار هذوما وقتاش تفتح الكابيتال وقتاش العباد هذوما شراو لي زاكسيون لي سيبورتور لا جياسكا دوموند وقتاش هذوما. لوفيرتور دو كابيتال نسيت تهضر على لوفيرتور كابيتال. ما يكونش كابيتال سي لوغمونطاسيون دو كابيتال. اللي يحب يجي يشري مرحبا به. هذا ما كان باش تقولوا فيرتو دو كابيتال ما كانش فيرتو دو كابيتال سي لوغمونطاسيون دو كابيتال باش الناس تعرف بليك جياسكا لي زاكسيون تاعها رايحين يطلعوا. ماشي ان اكسيونير بمليون يقعد لك شده فيه لا لي زاكسيون طلعوا. حنا جياسكا ماهيش 80 مليار وجياسكا ما عندهاش سومه واللي يحب يفهم. حنا ما نكذبش عليك السياسه ما تدخلش في الحوايج هذه تاع التكنيك والتكتيك وبين اللاعب ومدرب كاين مسيري تاع الاداره. حنا السياسه دانا واش لازم علينا. هاد الاشخاص هذو اللي يقولوا بليك السياسه هما مش والله ما عندنا مشكل. حنا باسكو وقفنا الدراري الفريق هذا واحد موقف ما كانوش ما جاوش يستونيو اللاعبين لا رياضيتو يعطيهم الصحه. بفريق شباب القبائل راح تولي الله تاعها وهذا ما كان. ليسونسيال الانصار يوقفوا الدراري اللاعبين. جينا باش نخدموا جينا باش نحسنوا النتائج تاع شباب القبائل. انا دوك في التيران ان شاء الله يكون عندنا لا سوليداريتي بين لي جوار وستاف ولي سيبورتير. حنا جينا باش نسوفيو ليكيب اون فوالا سوفي ان شاء الله اونسومبل فوالا سوفي. اون في سكي ليو دو فير اون ريغولاريزي لي جوار اون اتوندو كي لي جوار اليوم يكون عندهم اون رياكسيون بوزيتيف. اون ميزي ميم اون رامني لي سيبورتير جبنا لي سيبورتير من التيريتوار ناسيونال باش يساندوا الفريق. الحظ ما كانش معنا كاين ديزير انديفيديال وين لادفيرسير الى بروفيتي في الاخر. ان شاء الله يعني نقول لهم لي سيبورتير ما تقلقوش وانا اون بلاص ان شاء الله اون فا ترافايي اونصومبل اون فا سورتي لا جياسكا دو لا زون روج هذه. ماشي اليوم شفنا لي سيبورتير ريكلام الديبار تاع المسيو سعدي. انت كفيتور بريزيدون تاع لا جياسكا جو ريبون با سيت كيستيون. حنا نحوسوا على لاستابيليتي ما نديروش لي زيرو دي باس. حنا جينا باش نخدموا فهمت فوالا ماناش متخوفين. حنا جينا نخدموا ان شاء الله نخرجوا شباب القبائل من لا زون روج هذه. نو سوم اوبتيميست جينا نخدموا وان شاء الله ننجحوا.